فيلم ماي نيم از خان هو فيلم هندي اتعرض سنة 2010 بطولة النجم الكبير شاروخ خان. قصة الفيلم عن شاب بيعاني من اضطراب التوحد، وبيحاول الفيلم تقديم صورة إيجابية ومؤثرة للتعامل مع هذا الاضطراب، وبيقدم الفيلم صورة جميلة للمسلم. بيدور الفيلم حول رضوان خان اللي بعد ما أمه تموت هيبقى وحيد، ويقرر يسافر لأخوه اللي عايش في أمريكا. وبالفعل رضوان بيسافر لأمريكا وهيعيش مع أخوه ومراته في بيتهم. أخوه بيقوله إنه لازم يشتغل، ويقرر رضوان إنه يشتغل مع أخوه في الشركة اللي شغال فيها، وهي شركة أدوات تجميل. رضوان بيشتغل مندوب وبينزل يبيع المنتجات. وهنا رضوان بيقابل منديرة وهي شغالة في كوافير، وهيقع في حبها. منديرة عندها ابن، وبالفعل رضوان هيتجوزوا وهيعيشوا مع بعض. وفي يوم هيحصل اللي ما كانش متوقع، ضرب أمريكا والبرجين. وهنا الهجوم هيبتدي ضد أي مسلم عايش في أمريكا، والتعصب ضد الإسلام. حتى سمير ابن منديرة زمايله هيضايقوه بسبب إن أمه متجوزة مسلم. وفي شباب هيتخانقوا مع سمير وهيضربوه وهيموت. منديرة بعد موت ابنها هتتغير من ناحية رضوان، وتقوله إن هو السبب في موت ابنها بسبب إنه مسلم، وتقوله عشان تثبت عكس كده قول للكل إن المسلم مش إرهابي، روح قول لرئيس أمريكا إنك مش إرهابي. وبالفعل رضوان بيمشي وهو حزين، وهيفضل يدافع عن دينه عشان يثبت إن دينه مفيش فيه كراهية ولا عنف ولا إرهاب. رضوان ماشي وهو معهوش أي فلوس، فعمل يافطة ووقف على الطريق بيصلح أي حاجة عشان يعرف يعيش. وهنا هيقابل طفل صغير واقع ومجروح، هياخده رضوان ويروح معاه بيته. وأم الطفل هتشكر رضوان خان وهيعيش معاهم شوية. بعد كده هيعرف إن الرئيس الأمريكي هيزور مدينة، فيقرر إنه لازم يروح يقابل الرئيس عشان يقوله إنه مش إرهابي. رضوان وهو واقف وسط الناس والناس بتهتف للرئيس، فجأة هو هيقول أنا مش إرهابي. وهنا الناس هتسمع كلمة إرهابي وهتخاف، وهيتقبض عليه ويدخل السجن. كل وسائل الإعلام ابتدت تتكلم عن موضوع رضوان خان اللي حاول يقابل الرئيس. وإيه هي حكاية رضوان خان؟ منديرة هتشوف الخبر في التلفزيون وتقرر تروح لرضوان. رضوان هيخرج من السجن بعد ما عرفوا إنه ملوش أي علاقة بالإرهاب. وهو خارج ناس كتير ووسائل إعلام مستنية خروجه، وهو خارج بيتمنى يشوف واحدة بس وهي حبيبته منديرة. وبالفعل رضوان بيشوف منديرة وهي نازلة من التاكسي، بس هيختفي عنها عشان هو لسه مصمم إنه يقابل الرئيس. هيمشي رضوان وهيسمع إن في قرية غرقت بسبب الأمطار. القرية دي اللي كان فيها الولد الصغير اللي أنقذه. ويروح رضوان للقرية عشان يقف جنبهم ويساعدهم. وبالفعل بيوصل رضوان للقرية ويقف جنبهم. وهنا الإعلام كله ابتدى يتكلم عن الموضوع وعن رضوان خان، إن مسلم برغم الظروف اللي فيها قدر يوصل للقرية ويساعدهم. خلى ناس كتير ابتدت تروح وتساعد، حتى أخوه ومراته راحوا، حتى منديرة راحت. وفي لحظة وهي قصاده بيدخل واحد متطرف وبيضرب رضوان بالسكينة. وفي آخر الفيلم رضوان هيعرف إن الرئيس هيزور الجامعة وهيقرر إنه لازم يروح. وبالفعل هيروح، بس يا خسارة الرئيس مشي. وفجأة الحرس هيقول إن الرئيس رجع ونزل من العربية. هتيجي الحرس وتطلب من رضوان إنه يكلم الرئيس. كل الناس اللي واقفة هتستغرب، حتى منديرة مش مصدقة نفسها. رضوان بيطلع يقابل الرئيس، والرئيس بيقول له انت بقى رضوان عايز تقابلني ليه؟ رضوان قال له انا مش ارهابي وابني مات بسبب التعصب. ولحد هنا خلص فيلمنا. ياريت لو عجبك الفيلم اشترك في القناة.